السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم في هذا الفيديو في احسن حال. رمضان كريم وكل عام وانتم بالف خير وصحة وسلام يا رب. هذا الفيديو فيديو جديد ان شاء الله غادي نستقبل فيه الوالدة والوالد، وغادي نشارك معكم هذا الفيديو. نتمنى من الله انه يعجبكم. يلا نبداو الفيديو على بركة الله. انا جيت للمحل كيبيع البوكيات ديال الورد باش ناخذ واحد البوكي ديال الورد، زعما ما لقيتش عنده باش نتخير، عنده الورد قليل. كيف كتشوفوا الغزالات، انا خديت دابا البوكي ديال الورد، هذا هو الشكل ديالو زوين. دابا غادي نمشي للدار نفطر ان شاء الله، ومور الفطور غادي نمشيو نجيبوا الوالدة والوالد من المطار باذن الله. نحطوا البوكي حدايا وغادي نركب ان شاء الله باش نمشي للدار. كيف كتشوفوا البنات، هادو هما اللبسات اللي غادي نلبس وليداتي باش غادي نمشيو دابا للمطار ان شاء الله. غنديهم معايا، مشوقين باغيين يمشيو باش يشوفوا جدهم وجدهم. ايوا قلت لبسهم حويجاتهم ونديهم معايا. دابا غادي نبدل ليهم، وعاد نبدل حتى انايا، ونتسنى راجلي بين ما جا من الصلاة ديال التراويح ان شاء الله، ونقبطوا الطريق للمطار باذن الله. كيف كتشوفوا البنات، انا لبست عبايتي دابا، حنا غادي ان شاء الله دابا للمطار باذن الله. حنا غادي نجيبوا الوالدة والوالد من المطار. تبارك الله وصل عند البنات، كاينه الشتا شتا شتا شتا، شوفوا الشتا، الدراري كيلعبوا مبسوطين عاجبهم الحال. غادي نجيبوا جداهم وجدهم. كاينه الشتا، كنا غادي ناخذوا هاد السيارة اللي عريانه من اللور، ولكن ما يصلحش، غادي يفزقوا الحوايج. صافي غادي نمشيو بالسيارة الكبيرة هي اللي غادي نديو. مشي الله سكفه عندهم ال bagage، والله يسمح لنا من الوالدين. شوفوا تبارك الله امطار، جو في نهار زين، نهار الخير ونهار ديال الشتاء. يلا خليكم معنا الغزالات حتى نوصلوا باذن الله. دابا وصلنا للمطار، حنا غاديين باش نتلقاو ليهم. حنا يلا وصلنا دابا الباب ديال الدار، هما يلا وصلوا. حنا غندخلوا دابا لدارنا الوالدة، حنا غادي ندخلوا. يلا نشوفكم على خير ان شاء الله ونكملوا الفيديو باذن الله. شوفوا هذا الزيتون، ها هو هذا الزيتون، هذا الخليع، هذا هو الخليع. هنايا الهريسه، هنايا الزيتون مشرمل، ها هو. هنايا الكريديسات، ها انتم الكرداس. الكرداس راني عشقته، وقلت لعمتي تصاوبوا ليا مسكينه الله يجازيها بالخير، وصوباتو ليا. وهنايا يا البنات يا البنات يا البنات، كاين اللي كيقولها القناريه، كاين اللي كيقولها الخرشوف. ها هي شوفوها وصلت تبارك الله غزاله كتحمق. ايوا الهلاي يحاشمنا والهلاي يحرمنا من والدينا. المهم هادشي هو اللي وريتكم، وباقي الاشياء الاخرى دابا نوريها لكم. هادشي حليناه غير حساب باش ما يخسرش، والزيتون باش غنديروا ليه الماء. خلوهم يرتاحوا والو، قال لك فتحوا لينا الكراطن نشوفوا الكراطن اش فيهم، وباغيين يشوفوا الالعاب وباغيين يحلوا، وكيتضاربوا مع الكراطن باغيين يحلوهم بزز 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 بزز. مع جيبي لهم شي العاب، قال لك ضروري خصهم يشوفوا اشنو كاين. ها شوف، جيبي لهم صابويات، جيبي لي حتى انا واحد الصابو ديال كيلبسوا في الدار. قال لك والو خصهم يشوفوا شنو كاين، خصهم الالعاب، اهم حاجة باغيين الالعاب هما. الله هاد الكرتونه فيها الريحة ديال الشيبة، هي الشيبة. المهم البنات، ماما ما كانتش عارفه بلا انني بغيت نصور داكشي اللي جابت، حلات كلشي. ها هي جايبه flan ديال ال fraise ديال الكراميل، هنا الحبوب د اتاي، هذه القهوة، هنايا واحد الحليوه حتى نحلها نوريها لكم. هنايا السفه ديال الشعرية، هذه البلبوله، هذه الشريحة، تحميره، التحميره، هادو البريوات ديال اللوز، هذا البزار. بغيت البزار ديال المغرب، سبحان الله العظيم، البزار ديال هنا فيه واحد المذاق شكال داير، ما عرفتش داك المذاق كيفاش داير. المهم هذه الهريسه، الكوزه باقي عندي، غير جبت لي شويه. هذه سرغينه، هذه الشيبه، الشيبة اجي هذه حلات السرغينه، هذه الشيبه. هنايا شوية ديال الزيت والعسل، عسيله وزويته هي. وهذه سرغينه، هذه بالحق سرغينه ماشي اللي كيبخروا بها، هذه راه غير الزواق، غير كتزوقي بها. هادشي اللي قالت لي عمتي، قالت لي فيها انواع، قلت لها انا ما عندي ما نبخر بها، عندنا البخور. قلت لها انا بغيت غير اللي زعما غير نحطها غير في الطبق، غنزوق بها وصافي وصافي. قلت لكم هذه زويته وعسيله وزويتينات، وهذا الشيء اللي قسم الله هو هذا. ودابا نوريكم الحويجات اللي جبت والطبيقات، دابا نوريكم داكشي ان شاء الله. جابت لي ماما هاد القفيطين هذا، نوري لكم، قربوا لكم، مخدوم بالخدمة بالتنبات، راه غير الاضاءة ما كتبينش مزيان، كنقربوا لكم. منبت غزال تبارك الله. قرب ماما شوية باش نزيد شويه. ها انتم شوفوا الالوان اللي فيه كيحمقوا، التنبات غزال. الله يعطيك الصحة بنت عمتي، الله يخطيك، الخدمة ديالها غزال تبارك الله. هذه تكشيطه صفرا، هذا التحتاني، التحتاني ديال التكشيطه، وحط الصفيفر زوين. ماما هزي هذه باش تبان، ديال الثليجه باش ديوش البنات على الروينه اللي اللور، مازال ما رتبتش البيت. هذه هي الفوقاني ديال الثليجه، غزاله تبارك الله. شوفوا خاصها تصلح، تكمشات. هذه هي. وهادو هاد القنيضرات، وحده الاديب وحده لتميم لوليداتي. هذه القندوره، هذه هذا الغطاء ديال الصينية، شوفوا الخديمه اللي فيه، شوفوا تبارك الله. وهاد التويب هذا خدمته ليا الوالدة، شوفوا يعني بحال شكل الكسيوه تلبس هكا في الدار، خفيف الثوب ديالو. قربوا شوية تشوفوا الثوب ديالو، شوفوا التويب ديالو غزال تبارك الله، خفيف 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 رطيطب حتى هو. وهاد القندوره، هاد القندوره الراجلي هاي في هاد الخديمه هادي. وهذا la nappe، معليش لا ماشي la nappe، لا هذا غطا حتى هو ديال الطبلة، كتغطيو به الماكلة اللي كنتو حاطينها فوق الطبلة، الضيافة اللي كنتو حاطينها فوق الطبلة. شوفوا الخديمه فيه كتحمق. انا مازال ما خديتش la nappe حقاش ما عنديش طابله لا مدورة ولا مربعه، الطابلات اللي عندنا هنايا يعني عصريات، ما غاديش يجي عليهم la nappe، ما غاديش يجي قدام الصراحة ديال الله. شوفوا هاد القفيطين في هاد اللوين هذا، شوفوا الخديمه اللي فيه كتحمق تبارك الله، في هاد الموف. اي والله يسمح لنا من الوالدين. هاد السفيفه اللي ولات دابا جديدة اللي غليظة هكا كتجي عريضة، شوفوا تبارك الله الخدمة كيمتقون، الخدمة ديال المعلم، الخدمة هادشي. شوفوا تبارك الله الضريس داكشي خفيف وواحد اللوين كيحمق. انا اول مرة ندير شي قفطان في هذا اللون، ما عنديش في هذا اللون. صافي هادشي اللي جابت لي الوالدة، الله يسمح لنا من الوالدين. وهذا البنات ما غاديش نحلو هذا. اش كيسميوه ماما؟ ليزار. ليزار ليزار. هذا البنات هاد ليزار راه قديم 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 قديم. شوفوا هادشي راه ماما دايرة بيديها، هادشي راه خدمة ماما بيديها. شوفوا الخدمة، وشوفوا الثوب كيف داير، وشوفوا الهدب اللي فيه. الخدمة ديال الشهوة هذا راه دايرة فاش كانت غتمشي عند الوالد عروسه، وسبحان الله العظيم وكتب لي دابا كتب لي ان شاء الله الا نفست فيه باذن الله يا ربي، الله يفكنا على خير. شوفوا المخدات، ها المخدات ديالو، شوفوا تبارك الله الخدمة كي دايرة. شوفوا البنات، شوفوا، جبت هادو على حساب ان شاء الله. الا بغى ربي غادي ندير 7 شهور. ها هما، جبت منهم 12. جبت هاد السوينتات هادو ديال اليدين. جبت هادو كنعمرو بهم بالحنه، غادي نعمروهم بالحنه. كتجي هذه من الفوق بحال هكا، كيجي المنظر ديالها غزال. جبت في البيج وفي الخضر هكا، شفتوا كيجيو كيحمقوا. صافي، المهم هادشي اللي كاين حنا ورينا لكم. انا غادي نوريكم الطبيقات، نضرب شويه نوريكم الطبيقات اللي خديت. وعندنا واحد البنت من العائلة ديالي في ايطاليا. هادي بشوي شوي ماما، لا لا شوي. كانوا دايرين تخفيضات على كيكو، على الماكياج، وطلبتها مسكينه وخداتهم ليا. خدات ليا هادو la trousse، كيجي فيها واحد اللون ديال العكر زوين وال foundation. الصراحة ديال ال foundation ديال كيكو حمقاتني بزاف، زوينة وكتوافقني في وجهي وكتجي زوينة الصراحة ديال الله. باش البنات نحل لكم، شوفوا، هذه هي اللوين ديال الصباغه كيجي معاها، هذا هو العكير، هذا العكير اللي معروف، هذا هو الرقم ديالو 103. وهذه هي ال foundation. الصراحة ديالها غزاله، كتحمق، زوينة وكتاخذ. والله العظيم الا انا ما كنديرهاش في الدار بالحق، كنديرها غير الا كنت غادا معروضه. والله العظيم الا خدات ليا عام عام باكمله، حقاش انا ما كنديرها غير انا معروضة فقط، في داري ما كنديرهاش. هذه هي، كل واحد كياخذ على حسب الدرجة ديال اللون اللي غادي يمشي ليه مع البشرة ديالو. صافي، هادشي اللي كاين.